التالي بعنوان الدواجن لم تتأثر بشائعات انفلونزا الطيور. نفى الدكتور عبد العزيز السيد رئيس شعبة الثروة الداجنة بغرفة القاهرة تأثر حركة الإنتاج من جراء شائعات انتشار انفلونزا الطيور في بعض المحافظات، مؤكدا استمرار حركة الإنتاج بشكل طبيعي، حيث تم إنتاج نحو 1.5 مليون دجاجة يوميا في الوقت الذي تحتاج فيه الأسواق إلى نحو 2.2 مليون دجاجة يتم من خلالها سد الفجوة يوميا. معنا على الهاتف الدكتور عبد العزيز السيد رئيس شعبة غرفة الدواجن. دكتور عبد العزيز، السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. ازي حضرتك؟ تحياتي ليك يا فندم. ربنا يبارك فيك. الله يخليك. يعني عايزين نأكد للسادة المشاهدين ونطمنهم أكتر يعني عن هذه الشائعة طبعا اللي هي كانت مغرضة وغرضها طبعا يعني تسويق سمعة الدواجن في مصر. طمنا أكتر، وإيه الأخبار أو ما توصلتم إليه من جديد يا فندم الآن؟ هو بالنسبة للحديث الذي دار بظهور بعض البؤر انفلونزا الطيور، نعم. احنا عندنا انفلونزا لم نكن فري انفلونزا، فاحنا عندنا طبعا ممكن في أي لحظة تظهر بؤر ولكن لا ترتقي إلى موضوع الوباء. أما ما حدث وتم إصابات في بعض الصحف ايضا ان هناك بعض الاصابات البشريه وفي بعض الناس ماتت لم تعد من انفلونزا الطيور بل هي من H1N1 اللي هي الانفلونزا الموسميه اللي هي الخنازير، وبناء عليه حتى انا يمكن قايل النهارده تصريح في احدى الصحف ان لابد ان تتحرك الدوله بالاخص وزاره الصحه لمواجهه انفلونزا الخنازير وليس الطيور. لكن هناك تحركات ايجابيه من قبل الهيئه العامه للخدمات البيطريه بالتقصي النشط في جميع انحاء الجمهوريه لتحجيم اي بؤر تظهر في اي محافظه من المحافظات، وبناء عليه لو ننظر الى انتاج العام الماضي في تلك الفتره نجد ان العام الماضي كان انتاجنا 1.2، في الفتره الحاليه احنا انتاجنا 1.5، يعني هناك استقرار وهناك سيطره تامه بفضل ربنا سبحانه وتعالى والجهود التي يتم بذلها من قبل الجهات المعنيه، ونتمنى ان يستمر هذا المجهود حتى لا يحدث اي خلل. طيب دكتور عبد العزيز، هل هناك يعني بعض المبادرات اللي قامت بها الجهات المختصه او المعنيه بذلك ليس فقط ل يعني فحص هذه مزارع الدواجن، ولكن مثلا بضخ العديد من الامصار لتقي طبعا الطيور من هذه الانفلونزا؟ احنا بنقول ان الثروه الداجنه طبعا مهمه جدا بالنسبه للمواطن المصري، وبناء عليه الهيئه العامه للخدمات البيطريه بالاخص الإدارة المركزية للوقاية تحركت خطوات إيجابية بالنسبة للمحافظات، يعني من المفترض المحافظات المتواجدة مديرية الطب البيطري في المحافظة تتحرك. أيضا الهيئة بترسل يوميا بعثات أو بترسل المندوبين أو لجان تتحرك في طول وعرض البلاد عشان تأخذ عينات من المزارع ثم ترسلها إلى المعمل المركزي عشان نبين إذا كانت مصابة أو غير مصابة. خلي بالك إن إحنا النهارده من 2006 ما زال عندنا انفلونزا، ودي مش مشكله، لكن كيفيه تحجيم المرض طالما وصل اليك ده الاساس عندك ان انت توفر الامصال اللازمه للحقن في الفتره المحدده من العمر المحدد للدواجن، وبناء عليه توسيع مصادر، بالاضافه الى الامن والامان الحيوي. دي مهم جدا، يمكن الامن والامان الحيوي في المزرعه بيمثل 50%، وال50% الاخرى بتتمثل في الامصال واللقاحات الخاصه بالامراض الوبائيه، وبناء عليه ان انا ارى ان هناك تحركات هذا العام جيده من الهيئه العامه للخدمات البيطريه، بنتمنى ان تستمر. يمكن ايضا موضوع الغاز كان عندي مشكله، ايضا الغاز توفيره هذا العام رغم ان احنا تحدثنا مره واثنين وثلاثه على موضوع، ولكن تم توفيره، وفي بعض الناس لم يتم الشكوى مره اخرى لان تم الشكوى في اول الموسم، لكن الان الحمد لله ما فيش شكاوي، وده خلي بالك مهم جدا التدفئه، لان التدفئه من العوامل اللي بتؤدي الى ظهور الفيروس انه كامل. اذا قلت درجه الحراره عن حد معين، يعني انا المفروض بدفي المزرعه 30 درجه مئويه، لما يظهر في الدلتا درجه الحراره 4 درجات مئويه وما عنديش تدفئه لابد ان يظهر فيروس عندي، لكن انا بقول الحمد لله احنا الوضع الحالي مستقر، بطمن كل المواطنين. وكمان في دليل عندك ان في ناس بتفتح وبتشتغل. الكتكوت كان سعر الكتكوت كان يمكن 2 جنيه وربع، النهارده الكتكوت 3 جنيه و90، 4 جنيه باريزه، يعني متوسطه 4 جنيه، يعني في ناس بتطلب الكتكوت عشان تدخل دفعات جديده، وده يدل على ان هناك استقرار في الوضع الوبائي بالنسبه لجمهوريه مصر العربيه. الحمد لله رب العالمين، نتمنى طبعا السلامه والتوفيق دائما. بشكرك.